السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، الريزوتو على الطريقة ديالي. كاسرونه ديروا فيها شوية الزيت، بصله مطيشه يتشحروا كيف ما كتلاحظوا. من بعد غادي نزيدوا العطريه، زدت البزار، ملحة، كمون، تحميره. نحركوا العطريه ديالنا، نزيدو لها الماء. بعد ما تشحر ليا الخليط غنزيد ليه الكمية ديال الماء اللي غادي يطيب فيه الروز. غنزيد الروز ديالي وغنحرك الخليط ديالي، الريزوتو ديالي، وغادي نسد عليه باش يطيب في هذاك الماء. غادي يطيب، ومرة مرة بقاو تحركوه باش ما يلصقش. كيف ما كتشاهدوا الخوت، الريزوتو ديالي هو هذا بعد ما وجد ليا. نتمنى من الله الفيديو يعجبكم، نلقاكم في احسن الاحوال، ورمضان مبارك سعيد عليكم وعلى جميع المسلمين اجمعين. نقدموه في الطبيصيل كيف ما كتشاهدوا الخوت. صراحة نيجا رائع، نتمنوا تجربوه وراه غادي يعجبكم ان شاء الله باذن الله. شوية زويته بلديه من الفوق ما تنساوهاش، ما فيه لا فرماج ما فيه حتى شي حاجة، صحي، ومع هذا البرد هذا كيسخن العظام. نتمنى الفيديو يعجبكم الخوت، وما تنساوش تدعمونا بال like ديالكم والتعليق ديالكم وب les j'aime ديالكم الخوت. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الناس، وشكرا لكم. نتمنى لكم حظ سعيد لكل واحد ورمضان كريم. شكرا لكم، احبكم.